الله تعالى ونستعيذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة. قبل قراءة آخر حديث من أحاديث سنن أبي داود، بحدثكم بالحديث المعروف بالحديث المسلسل بالأولية. ذلك الحديث مروي عن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله تعالى عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: الراحمون يرحمهم الرحمن، ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. وفي رواية: الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى، ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. هذا الحديث يسمى حديث الرحمة، ويسمى عند المحدثين الحديث المسلسل بالأولية، لأن هذا الحديث روي إلينا بسند متصل إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم، ثم هذا السند المتصل مني إلى سفيان بن عيينة مسلسل بالأولية. وبيني وبين سفيان بن عيينة حوالي 25 راويا أو 25 طبقة، وكل راوي من هؤلاء 25 سمع هذا الحديث عن شيخه الذي فوقه. أول ما سمع لم يسمع حديثا قبل هذا الحديث. وإني قد سمعت هذا الحديث عن نحو 200 عالم من علماء الدنيا، ما بين علماء الحرمين ومصر والشام والمغرب والهند واندونيسيا وغيرهم، وهو أول حديث سمعته من كل واحد منهم. ثم هؤلاء 200 منهم من كان عمره 180 وذلك في اندونيسيا، ومنهم من كان عمره 170 وذلك في مصر، ومنهم من كان عمره أيضا 160 وذلك في طنطا في مصر، ومنهم من كان عمره 120 وذلك في المدينة المنورة، منهم السيدة أمة الله بنت الشيخ عبد الغني الدهلوية المدنية. الحاصل المشايخ الذين سمعت منهم هذا الحديث على شرطه مسلسلا بالأولية الحقيقية نحو 200. ثم هؤلاء 200 قال بعضهم في الرواية: حدثني به شيخي فلان وهو أول حديث سمعته منه، أو يقول وهو أول. والبعض الآخر يقول: أخبرني به شيخي فلان وهو أول. وفريق ثالث يقول: سمعته من شيخي فلان وهو أول. وهكذا هؤلاء المشايخ 200 قال هذه المقالة. ثم عن شيوخهم وشيوخهم كذلك قالوا هذه المقالة عن شيوخهم، هكذا مسلسلا بالأولية الحقيقية ينتهي التسلسل إلى سفيان بن عيينة. ثم سفيان بن عيينة سمع هذا الحديث عن عمرو بن دينار بدون تسلسل بالأولية، وعمرو بن دينار سمعه من أبي قابوس بدون تسلسل بالأولية، وأبو قابوس سمعه عن عبد الله بن عمرو بن العاص بدون تسلسل بالأولية، وعبد الله بن عمرو بن العاص سمعه من رسول الله صلى الله عليه وسلم بدون تسلسل بالأولية. والتسلسل بالأولية مع السماع كلاهما موجودان فيما بيني وبين سفيان بن عيينة. وأما الطبقة الأربعة العليا ما بين سفيان بن عيينة إلى عبد الله بن عمرو بن العاص لم يوجد هناك إلا سماع، ولا يوجد تسلسل بالأولية. حدثناكم بهذا الحديث وذلك لأجل أن يحصل للسامع رواية هذا الحديث على شرطه مسلسلا بالأولية الحقيقية بالنسبة لمن لم يسمع منه حديثا قبله.
وأما بالنسبة قد سمع حديثا قبل فإنه يروي عني هذا الحديث بالأولية الإضافية، فيقول مثلا مستقبلا عند الرواية: سمعت هذا الحديث من شيخي فلان في مجلس ختم سنن أبي داود، والأولية اسمها أولية إضافية. وبالسند المتصل إلى الإمام الحافظ الحجة أبي داود سليمان ابن الأشعث السجستاني رحمه الله تعالى قال: باب في الرجل يسب الدهر. وبه إليه قال: حدثنا محمد بن الصباح ابن سفيان وابن السرح قال: حدثنا سفيان عن الزهري عن سعيد عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم يقول الله عز وجل: يؤذيني ابن آدم يسب الدهر وأنا الدهر بيد الأمر، أقلب الليل والنهار. قال ابن السرح عن ابن المسيب مكان سعيد والله أعلم. هذا آخر حديث في سنن أبي داود.